السلام عليكم ورحمة الله، متتبعي صفحة بلباش تيليكوم، صحة رمضانكم، ربي يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال إن شاء الله. خوتي اليوم رانا le 6 4 2023، بضاعة جديدة كالعادة خوتي، أنواع أشكال وألوان، كل ما تطلبونه موجود إن شاء الله وبأفضل الأسعار في السوق. الجديد والاسعار ما شاء الله كالعادة خاوتي، كل ما تدخل سلعه جديدة نبارطاجيوها معاكم في فيديو. كثروا لنا les j'aime، بارطاجيو لنا خاوتي الفيديو في ال groupe، يعطيكم الصحة. نبداو على ربي ان شاء الله، نعطيو لخاوتنا واش كاين سلعه مع الاسعار اللي راهي تدور في السوق حاليا. الاسعار هذه خاوتي خاصة بالمحل تاعنا اللي راح تلقاو فيه افضل الاسعار ان شاء الله. هذا خاوتي Redmi A1 Plus، Redmi A1 Plus، la RAM تاعو 2، ال mémoire 32، ال batterie تاعو 5000 ال global خاوتي، حاجة ما شاء الله. السومه تاعو 1750 الف، 1750 الف. عندنا Oppo A54s، la RAM 4، ال mémoire 128 كيما راكم تقراو خاوتي، ال batterie تاعو 5000، شكل انيق ربي يبارك ما شاء الله. السومه تاعو 32 و50، 3 ملايين و250 الف. ال A17 كالعادة، تليفون تاع Oppo حاجة ما شاء الله ثاني باهيه. هذا في ال Oppo خاوتي، la RAM تاعو 4، ال mémoire 64 كيما راكم تقراو، ال batterie تاعو 5000، ال prix تاعو 2 ملايين و750، 2 ملايين و750 ال A17. كاين هذا ال Oppo Reno 7، Reno 7 ثاني راه متوفر في السلعة تاع اليوم خاوتي. تليفون ربي يبارك ما شاء الله، la RAM تاعو 8، ال mémoire 128، ال batterie تاعو 5000. باقي التفاصيل تلقاوها في جوجل خاوتي، اللي حب يعجبو كشما تليفون وحب يعرف مواصفات تاعو كاملة يكتب اسمه فقط في الجوجل يعطي له الباقي. قلنا ال Oppo Reno 7 راه متوفر، يدير 53 و90، 5 ملايين و390 الف. les prix خاوتي راهم ما شاء الله، اللي باغي يشري تليفون يتكل على ربي. ال Oppo Reno 8T، Oppo Reno 8T الله يبارك ما شاء الله، جيب شكل انيق جدا. هذا ال Oppo Reno 8T، la RAM 8، ال mémoire 128، هذا la RAM 8 plus 8، la RAM تاعو تطلع ل 16. ال prix تاعو خاوتي راهو 59 و80 الف. ال Oppo Reno 8T 59 و80 الف، استغفر الله، 58 و90 الف، 58 و90 الف خاوتي. ال prix تاعو هذا راه زاد هبط، كنا نبيعو فيه فوق الستة، دركا راه هبط تحت الستة خاوتي، 58 و90 الف. ال Oppo A54 ثاني راه متوفر، ال A57 ثاني راه متوفر خاوتي. نروحو قيس قيس، السلعة كاينه بزاف ربي يبارك، باه ما يجيناش فيديو طويل. ال Oppo A54 خاوتي 464، ال batterie 5000 ثاني راه متوفر في اللون هذا 2950. عندنا ال A77s في ال Oppo A77s بزوج الوان، كاين في l'orange كيما هكذا وكاين في ال bleu، هذه حاجة باهيه. ال A77s شحال داير؟ دقيقة خوتي نشوف لكم ال prix، 39 و 80، 3 ملايين و 980 الف. جبنا لكم ثاني ال A77، كاين A77 وكاين ال A77s. هذا ال A77 خاوتي فيه la RAM 4، ال mémoire 128، la RAM 4، ال mémoire 128، داير 3 ملايين و 190 الف، 3 ملايين و 190 الف ال A77. زيد وين نروحو ثاني؟ Oppo A76 ثاني راه متوفر خاوتي، 3 ملايين و 590 الف، 3 ملايين و 590 الف. Realme 9i، la RAM 6، ال mémoire 128 ثاني راه متوفر. الاناقة ربي يبارك، كاميرا تاعو 50 mégapixels، la RAM 6، ال mémoire 128، ال batterie تاعو 5000، حاجة ما شاء الله. ال prix تاعو خاوتي وين راه ال 9i؟ ال 9i رانا دايرين له 34 ونص، 3 ملايين و 450 الف. تبعوا معنا خاوتي الفيديو، التليفون اللي يعجبكم ان شاء الله راح تلقاو السعر تاعو هنا. بارطاجيو لنا خاوتي الفيديو. هذا ال Realme 10 راه متوفر بالالوان تاعو في زوج، في ال blanc وفي ال noir. هذا Realme 10، la RAM 8، ال mémoire 128، ال prix تاعو ثاني خاوتي راه هبط شوية. Realme 10 راه داير 4 ملايين و50 الف. هذا Realme 10 راه داير 4 ملايين و50 الف. هنا عندنا ال Oppo A16s. هذا خوتي la RAM تاعو 4، ال mémoire 64، ال batterie 5000، تليفون ثاني في الشباب ربي يبارك. ال prix تاعو 2,990,000. هذا ال Oppo A17 K، Oppo A17 K، هذا هو الموديل تاعو. فيه ثاني la RAM 3، ال mémoire 64، ال batterie 5000، السومه تاعو 2350,000، 2350,000 ال A17 K. هذا Realme 10، ال A1 Plus قلناه. عندنا ال Note 10 Pro ثاني راه متوفر خاوتي، 4 ملايين وحاجه. Note 10، Note 10 Pro ثاني راه متوفر في ال Global، 4 ملايين وحاجه، ال prix تاعو ما هزيتوش. عندنا ال Note 11 SE، هذا ثاني راه متوفر خاوتي، la RAM 8، ال mémoire 128، ال batterie 5000، 5G. Redmi Note 11 SE متوفر ب deux couleurs، كاين في ال vert وكاين هكذا في ال noir. ال prix تاعو خاوتي 34 و90، 34 و90، 3,490,000. Note 11 E، Note 11 E Pro 5G، هذا هو خاوتي، تليفون ربي يبارك ما شاء الله، راه داير 49 ونص. عندنا Redmi 9 A ثاني راه متوفر في السلعة تاع اليوم خاوتي. 9 A شحال رانا دايرين لها 9 A؟ لا اله الا الله محمد رسول الله، 2,040,000 خاوتي. Redmi 9 A راه متوفر ب deux couleurs، عندنا فيه les couleurs. 9 A، هذا هو 9 A، راه متوفر ب deux couleurs، كاين في ال bleu وكاين في ال noir. Note 11 كذلك راه متوفر خاوتي في ال 464 و 628. Note 11، هذا هو ال Note 11 ثاني دار 36 ونص. عندنا 12C، Redmi 12C، هذا خاوتي موديل جديد دخل السوق ثاني، جبنا منه المرة اللي فاتت خلاص، رانا زدنا جبنا منه المرة هذه. la RAM تاعو 4، ال mémoire 128، ال batterie تاعو 5000، الكاميرا 50، تليفون قوة ما شاء الله في ال Global. هذا هو خاوتي، راح ندير لكم فيه prix باهي باهي تاع الصح، اللي هو 2,950,000، 2,950,000، 2950 خاوتي. عندنا Realme C55 ثاني راه متوفر، la RAM 8، ال mémoire 256 كما راكم تشوفوا خاوتي. processeur تاعو Helio G88، يشارجي 33 واط، حاجة بزاف باهيه خاوتي. الشكل تاعو كما راكم تشوفوا لهنا شكل انيق جدا. السومه تاعو داير له اقل من 4 ملايين، هذا 39، 39 و 80 الف. عندنا Redmi 10 A، Redmi 10 A ثاني راه متوفر خاوتي ب deux couleurs، كاين في ال bleu كاين في ال noir كما راكم تشوفوا. 464، ال batterie 5000، السومه تاعو 2,150,000 Redmi 10 A. C25 Y ثاني راه متوفر في السلعة تاع اليوم خاوتي، 2,650,000. C31 في ال Realme ثاني راه متوفر خاوتي، هذا ثاني تليفون ربي يبارك في ال Global، la RAM 4، ال mémoire 64، ال batterie 5000. C31 حاجة بزاف مليحة خاوتي، وال prix ثاني هايل، 2450,000، 2,450,000. C21 Y، روحوا لها بشوي بشوي باش ما نغلطش في les prix. C21 Y ثاني راه متوفر خاوتي في ال Global، la RAM 4، ال mémoire 64، ال batterie تاعو 5000، فيه البصمه. هذا C21 Y داير 2,090,000. Realme 8 i، Realme 8 i، la RAM 6، ال mémoire 128، كاميرا 50 ميجا بكسل. معروف ال Realme 8 i خاوتي، السومه تاعو رانا دايرين له 34، 34 و 80 الف، 34 و 80 الف. C11، C11 راه متوفر ثاني بسومه ما شاء الله خاوتي في ال Global، la RAM 4، ال mémoire 64، داير 22 150 الف. وكاين la RAM 2، ال mémoire 32، la RAM 2، ال mémoire 32، داير 1850 الف خاوتي. سعر ما دارش، سومه ربي يبارك ما شاء الله، 1850 الف 2 32، وال 4 64 دايرين له 22 150 الف. فيهم les couleurs خاوتي، كاين هكذا في ال noir وكاين في ال bleu. عندنا ثاني C33، هذا ما زيدش ال prix تاعو، كاين في ال 3 32، كاين في ال 4 64، هذا ثاني ب prix باهي ما شاء الله C33 هذا. عندنا C35، C35 ثاني راه متوفر خاوتي ب les couleurs، كاين في ال noir وكاين هكذا في ال vert، حاجة انيقه في ال Global ثاني. كاين la RAM 4 وال mémoire 64، يدير 27 120 الف، 2,720,000. وكاين la RAM 4، ال mémoire 128، يدير 2,790,000. les prix خاوتي ما شاء الله اقل من les prix تاع السمانه اللي فاتت. نروحو للسامسونج خاوتي. سامسونج عندنا ال M33، M33 غني عن التعريف، batterie 6000، la RAM 6، ال mémoire 128، حاجة ما شاء الله خاوتي. M33 راه كاين، سلعه راهي كاينه، quantité كاينه خاوتي، les couleurs كاينين، مرحبا بكم. ال M33 رانا دايرين له 38، 3 ملايين و800، كنا نبيعو فيه خاوتي 41 و90 الف، دروك راه داير 3 ملايين و800. هذا وش هو ال A53 5G، هذا في السامسونج ال A53 5G، تليفون ربي يبارك ما شاء الله، راه متوفر ثاني في 128 جيجا الفيتنام، ال prix تاعو 6 ملايين و90 الف. هذا عندنا هنا ال A52 5G، ال A52 5G خاوتي دايرين له 65 و90، 65 و90، 6 ملايين و590 الف. ال A52 5G في 128 جيجا. ثاني جبنا ثاني ال A13 في الفيتنام خاوتي، A13 Galaxy A13، la RAM 6، ال mémoire 128، ال batterie 5000 على ما اظن، مانيش مثبت، ال batterie تاعو 5000، les couleurs هذا ال couleur هذه الباهيه ربي يبارك. السومه تاعو شحال ال A13؟ 36 ونص، 3 ملايين و650. لا اله الا الله محمد رسول الله. نزيدو نكملو مع خاوتنا ال A14، هذا سامسونج Galaxy A14، الشكل تاعو الجديد، حاجة انيقه ثاني ما شاء الله، راه داير 32 و50، 3 ملايين و250 A14. ال M13، M13 ثاني خاوتي معروف، ما كاش اللي ما يعرفوش. ال M13 la RAM 4، ال mémoire 64، ال batterie تاعو 6000. ال M13 وال F13 في زوج راه متوفرين خاوتي. السومه 2,750,000، 2,750,000. هذا واش هي ال F12، ال A21s، ال M32 5G. ال M32 5G في 828 راهي دايرة 49 ونص، 4 ملايين و950. ال M32 في 5G خاوتي. هذا ال A13 في 464 في الفيتنام ثاني، A13 464 راه داير 32 ونص. عندنا ال M32 464 وعندنا في 6 128، فيه les couleurs. ال M32 كاين هكذا في ال black وكاين في ال bleu، هادي ال bleu ciel. ال M32 6 128 خاوتي رانا دايرين له 35 و90، وال 464 شحال دايرين له؟ 31 و70، 35 و90، 31 و70 خاوتي. دخلتنا ثاني طابلات سامسونج، هذه A7 Lite، سامسونج A7 Lite، tablette ما شاء الله خاوتي، حاجة باهيه كما راكم تشوفوا. السومه تاعها 2,950,000، 2,950,000. جبنا لكم ثاني هذه في الفينيس 4G، tablette فينيس في 4G V120، هذه فيها double puce، carte mémoire وكل شيء، حاجة انيقه، حاجة ما شاء الله خاوتي. كاينه الصغيرة وكاينه الكبيرة، كاينه الكبيرة هذه كما راكم تشوفوا ثاني فيها les couleurs، كاينه في ال blanc كاينه في ال noir. هذه 10 pouces خاوتي وهذه 8 pouces. الصغيرة دايرين لها 1490 والكبيرة دايرة 1690. يجيو معاها ثاني كيما السيديا، يجيو معاها نواظر، تجي معاها الساعة، تجي معاها كتمان Bluetooth، chargeur original وكلشي. المهم خاوتي هذا هو جديدنا لنهار اليوم. بارطاجيو لنا السلعة، بارطاجيو لنا الفيديو، اللي تخص اي حاجة خاوتي مرحبا بكم. المحل تاعنا راه جاي في دائرة عين نزال، ولاية سطيف، البلاصة exacte la cité حموده. نخدمو خاوتي، اللي عنده تليفون يحب يبدل ثاني مرحبا به. les iPhone راهم كاينين خاوتي، ال 11 Pro Max، ال 8 Plus، ال 11، ال XR، راهم كاين، راه كاين سلعه في الايفون. المهم هذه هو جديدنا لنهار اليوم، بارطاجيو لنا الفيديو، يعطيكم الصحة، السلام عليكم.